بالبداية أصدقائي بشرى محضرة لنا هدية كتير حلوة، هي للقدس ورح تبدأ فيها. تفضل بشرى. والله لن أنسى مسجدنا الأقصى وقبة الصخرة تبكي من الحسرة، تقول يا رباه يا واهب الحياة، بعونك اللهم اكتب لنا النصر. وشجرة الزيتون بغصنه الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة، يا لوعة النفس عليك يا قدسي، وأنت في البلوى والعيشة المرة. يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن، النور في أيدينا وربنا يحمينا، قرآننا يهدينا في ساحة الإيمان. هيا ارفعوا القرآن وحطموا الأوثان، وحرروا الإنسان من قبضة الطغيان. هيا اهتفوا يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان، كسابق الأزمان. الله عليكي بشرى، ما شاء الله عليكي متميزة زي ما تعودنا عليكي. طبعا أصدقائي إحنا اليوم أنا وعم طالب